شراها. جوادو مع عائلته. والله جيب لي فيها خير. جوادو من والله عائلته. الدرويش تكون مخوفه على الدرويش. اجي تشري اجي. الله يعطيك الحاوي 4000. هبه هبه هبه. ويا كاين الكاميرا لا فلوس. اجي اجي هبه هبه هبه. تصور بهذيك. ارى فلوس. و 6000 4500. فرق يعني شي حاجة زايدة ولا تزادت العماده، تزادت واحد 30000 40000. حنايا ما كخصناش نخلعوا الشعب ديالنا، ما كخصناش نخلعوا خوتنا. الانسان ملي كيبقى يسمع باللي ان الحولي عامل مليون د الفرنك، مالي انا سيدي ثانية. انتم الاخوان ديالنا جبرتونا في السوق ديال سيدي ادريس، تبارك الله. يعني هذا العام هذا بان لي انا ما عرفتش السوق بحال اللي كنعرفوه دائما، ويمكن وقيلا عاد يدخلوا ولا شي حاجة. المهم ما كاين شي يعني الولا بزاف، وحتى الناس اللي كيشري راه ما كاينش بزاف كما كتشوفوا، ما كاينش شي عاود بنادم اللي كيشري. فرق يعني شي حاجة زايدة ولا تزادت العماده، تزادت واحد 30000 40000. حنايا ما كخصناش نخلعوا الشعب ديالنا، ما كخصناش نخلعوا خوتنا. الانسان ملي كيبقى يسمع باللي ان الحولي عامل مليون د الفرنك، مالي انا سيدي ثانية. شو هذاك عامل. 9 شبار هذه في يدك شباري ايضا. لا العيد عاد تيبانوا فيا عاود شوية. صافي هذه. فهمتيني وانا دابا معاهم انا كنقول يا اخي كنا جابونا السوق، احنا في السوق مع الشعب. ايه جدار. لا الفلاح الله يكون في العون اخر. احنا ما نظلموش الفلاح. الفلاح طوبري كيشريه 2000 درهم ستيكو، تبقى تكبر فيه عام عام و6 شهور. شحال ياكل هاد الحولي عام و6 شهور؟ وهضر معايا 2200 باش تكبروا تجيبوا بحال هيدا، سيك ياكل لك عام ب 500 درهم، والرعاية ديالو بوبري، فهمتيني؟ الخدامة واساس اللي عندك يسرقوا له في الخلا، فهمتيني؟ هادشي هذا راه الفلاح. ويجيب لك ويموت لك. فهمتيني؟ والخسارة. وبيع وشراي، بيع وشراي. حنايا اللي تيقنع خيرات تيقنع، واللي ما تيقنعش يا اخي ما تيقنعش. خصنا يكون تبارك الله عندك ال client ديالك اللي كيجيو. انا عندي client كندير 800 حولي كنديرها نقلبها، ها هو دار معاه 3 طرق، دار معاه. الحومه الحومه شحال من زيت حاسه كيف الحوال. الله باقي بزاف دابا يكون 40 عام في عمري الا عندكم. واعر انا بقيت بحال ما شاء الله. انا عبد الله. شرفني سي عبد الله اللي كتعرفوا ملي كان شحال هذه في الحومه. مشينا مع بعضنا شحال هادي ربينا عندنا. دابا اللي عجبني هو كتقدم بزاف حوايج تبارك الله. خدم معايا هذا، خدم معايا هذا، خدم معايا صغير كنا كنبيعو نشرو في السوق اخر. ابراهيم. لا اما يعليك طنجي. ابراهيم اجي نكملوا راه هذوك يا فرشي 3000. كل شرخ هذيك الحاوله. لا هو بالدقه قال لي زعما انا درت. ودار السوق كامل جانا عندي ما مش ديك الثمن هذاك عجبو الحاولي، فهمتي؟ واخا انا يتشطر بحقه، يتشطر على راسو شنو الثمن مناسب. خصنا نعاود يدور ويشوف. يدور ويشوف، ما عنديش مشكل. قلت دور السوق كامل يجبر شي الثمن بحال هذا انا نعم. دابا هاد الحواله هادو كاملين شحال ثمن؟ الثمن مناسب. دابا هادو كاملين عاملين 3700 درهم. 3900 3800 لا 3700 وعزل. 3700 وعزل. هذا كنبيعو البيطات. البيطات اليوم. 3700 وعزل. الريكلام. وعند قادة هادي وغنجيب لهم اخرى. كان يونس في الطريق كياكلوا كيدوروا الروايد. من أين؟ ماشي الحول. ماشي من خليفره. ماشي من خليفره. عندي من قرموز عندي 450 حول القرموز. ها؟ هذاك الولد هذاك راه هو هذاك معايا في قرموز هذاك. هذا الراجل هو اللي كيرعى هادي كيتمر عليها. غنجي عندك وعاد تعاود لي تبارك الله شحال في الثمن ديالهم. هادو انا قلت لك هادو شوف الحول مضخم اللي كيبيعوا 6000 درهم في السوق، 5000 4520. هذا اجي تشري اجي تشري اجي تشري اجي. الله يعطيك الحاوي 4000. هبه هبه هبه. ويا اجي. ما كاينش الكاميرا لا فلوس. اجي اجي هبه هبه هبه. تصور بهذيك. ارى فلوس. و 6000 4500. لا كيقول لك 30 كيلو راه فيها 30 كيلو، راه الحاولي 30 كيلو. الحاولي هذه كتبقى بركة مستورة عند الله، ولا يكون فيها 20 كيلو بركة مستورة. ارى هذا ارى هذا ارى هذا. هكا ابراهيم. والله رزقو، هذا رزقو. هذا خصنا نتفقوا عليه. هذا ها هو فين هو 4000 درهم. شوف، هو رزقو عنده وانا رزقي عندي، تفاهمنا الله يرحمه. هو ضرب ثمن وحنا ضربنا ثمن. سينا كتدافع على راسك وكيتدافع على راسك. حيت انا ولي البارح تخلعت انا وهربت، جي واحد كيكتب لي عاد جيت، حيت كنسمع شي ثمن اخي ابراهيم، اقسم بالله الا تخلعت. وفقي لك لك البارح، راه جابك لعندي. راه شرا. ورجع. جاني الخبر شراها. يا وفقي لك لك البارح، راه جابك لعندي. راه شرا. ورجع. جاني الخبر شراها. يا زوادو مع عائلته. والله جيب لي البارح. زوادو مع الله على عائلته. الدرويش، تكون مخوفه على الدرويش. زعما اللي عنده راه يعايد، اللي ما عندوش واحد الدرويش مساكن ليلان الله طلب. ان شاء الله باذن الله تعالى. والله يحسن العون لا لنا ولا ان شاء الله يعاون. ولكن ما يحسن العون الكشه ماشي الشنه. الله يعاونكم، الله يصلح، الله يجيب لي فيها الخير. اجي خلص الراجل. كناش هاد الناس د النفره وهاد الناس الكسابه اللي كاينين يعملوا شي حل صراحة الله، ماشي لي انا ولا انا ما عنديش مشكل. كنشوف انا بعض الناس اللي ما عندهاش وكاين بعض الهجان، الله يكون في العون. اقسم بالله انا دابا كنعمل هاد الخدمة هذه وكنتلاقى مع الناس بزاف، كيعز عليا، كنجبر كنقول راه شدني شبر مزيان. الا كان عندي بزاف اقسم بالله سنعطي. علاش؟ ها هو فينا هو اللي كنقول لك بلي انا الدرويش عايش. شحال كتقول هذا بلي انا الثمن ديالو شحال؟ هذا شحال هذا الحاولي هذا ملي كتقول الثمن ديالو شحال؟ انا والله ما بقيت عارف. شحال عاد تقولوا نتوما اللي كدوروا في السوق هنا؟ ها هذا 170. فين هذا؟ وهذا ها من هنا ديسو 170 170. الله فرق، انا نكذب على راسي. شوف لي. انا عايش بوليداتي. ها هو فينا هو 170. كل واحد كيضرب على حقه، كل واحد كيعرف كيفاش طرتو. يعني بنادم برا الهوسه. يعني بنادم كيخص يكون عنده ثقة نفسية في راسو. انا خاي ابراهيم هو اللي ماسلي الحولي في الموتور من هنايا العام اللي فات من هنايا باش ماسلي من هنايا مع الخارجة وضع الضعيف هذا. الله يلعقك. انا 20 عام وانا ولد السوق ديال الحولي. اشوف شنو كنعمل معاك ديك خانه ديك الساعة. هذيك خانه كنهرب لنا وجبدنا من كاميونه ردنا 250 الف فرنك، 550 الف، 550 الف ردنا 250 الف. الحاولي مشى اللي تسير مشى رحمه الله. الحاولي ما خرجش من هنايا انا فيناتك ما زادش تا 200 متر ما زادوش. هذا الواقع كتوقع بزاف، فهمتيني؟ كاين الناس اللي كتشري الحاولي باش توصل للدار كيموت لها. راه ماشي هاد السيد هذا مسكين، راه بزاف ديال الناس. راه انا كنت ماشي نوصلو، انا كنت ماشي نوصلو. الحاولي من الدار كيموت او لا ما كيذبحو كيجبرو زرع من داخل كيرجع خضار، فهمتيني؟ يعني الحاولي كيكون معلف لهذا العلف اللي كاين دابا حاليا، اللي كيعلفوا به. مع العلف مع القايله. لا، العلف ديال الجداد، العلف ديال الجداد كيعطوه باش كيتصنفر، عاد كيزيدوا هذوك الملحة كيخلطوها مع الماء وكيعطيوه ياكل. لا، هذاك ال démarrage كيعطيه ال démarrage وكيخلط له معاه. انا كنشوفوهم بالليل، شوف حنا كنبقاو معاهم هنا حتى جوج ديال الليل، كنشوفوهم بالليل شنو كيعمل له؟ كيعمل له ديك ال démarrage وكيخلط معاه، كيعمل معاها الملحة، كيعمل لك الملحة الحية ديالهم، كيعمل له كيخلط له كيعالفها بالليل باش نحاول الصباح كيفاش كيصبح؟ كيصبح منفر. كيصبح بحال بيتبول واقف. الحاولي مخسر، تشوف فيه كتحشم منه، الحاولي كتحشم منه كتشريه. العشية نجيو. يعني كخصك تجي تحضر عليه بالليل كيفاش كيعلف الحاول، بالليل تشوفوا كيفاش كيعلف الحاول. يعني هذا شو شحال من الناس اللي شراو الحواله. وديك العام اخاي ابراهيم اقسم بالله غنموتوا عند ديسمبر 74 الا ماتوا شي 6 ولا 7 د الحواله ما خرجوش من هنايا من باب هذاك شوية تعطل عندي انا اللي ماسلي راه فيناتك وبنادم ما لحقش باب من هنايا وما تم داتها درهم. قال له انا تسك الحولي بالراحة ترجعوا لي انا 100. لا والو، ما يعقلش. قال له انا ما عاملش معاك شي حاجة عطيك garantie ولا contrat ولا كذا، انا بعت لك مشيتي جيفتيه جيتي عندي. ايوا الناس خرجت كاسب كي بوبريه، واحد بقينا كنجمعوا له بدرهم بدرهم بوبري. قال لك ما نقدرش ندخل عند وليداتي. والانسان ملي يقول لك ما نقدرش ندخل عند ولادي، انا ماشي نشري الحاولين ولادي، ما نقدرش ندخل عند ولادي، انتينا كيفاش غتحس بيها؟ انتينا كيفاش؟ راه قاصحة راه بزاف. حنايا كنطلبوا من الشعب ديالنا نتضامنوا مع بعضياتنا. ما بقاوش نسمعوا غير الهضرة كنطبقوها. كخصنا التيفه. نضموا مع بعضياتنا، راه ما كاينش اللي يضمن. كخصنا التيفه، اما عنجيو عيينا كنحاولوا بالصفحات نضمن. كاينه يا خو، اسمح لي نقاطعك، اسمح لي. نقطعوا هذه القضية ديال الحولي، فهمتيني؟ ما كاينش شي واحد اللي بغى يقاطع معاك، كل واحد كيعمل اللي بغى، لا في الميدان ديال الكساب ولا في الميدان ديال المكزاره ولا هذيك. شوف هي دابا اللحم شحال واصل؟ عامله 100 درهم. فاس ملي ما عيدناش. 100 درهم. لا دابا اللحم شحال واصل عند 100 درهم، 100 درهم عامله، 100 درهم دابا عامله. واصله 12000، هذه ديال البكري. البكري انا كنهضروا على الغالمي دابا، حنا البكري تيكون عندنا العرس. البكري واصله حنايا في الغالمي كنهضروا على الغالمي. كل واحد شنو كيبغي. كيف دابا تناسبكلوا. هاد اسمع، هذاك اللي باغي الغالمي الله يسهل عليه، حنا فاول الدرويش، حنا ولاد الدراوش، مكابرين مع الدراوش وعايشين مع الدراوش. ابراهيم هي دابا البكري وصل 120 درهم والغالمي يساوي 140 درهم. شنو دابا عليك تولينا كنطيحوا بوحديتنا. علاش؟ ما كناكلوش الحديد يا اخي. الساعة رجعت كتشوف اللحم ببترينا. والله العظيم كنشوف ببترينا. كيشوفوا ببترينا كيعمل هكا، كيقول طيار الشهوة ديالو. عاد شري ب 120 درهم، واش منيت؟ حنا كنا كنعرفوا الحباسه اللي كانوا كيرسموا الجداده والحوته وكيعمل كيسيس الخوص في الحيط وكياكلها، كتقول له شني كتعمل؟ كيقول لك اخويا انا كطيار عيش الشهوة. ورجعنا عايشينها حنايا في الحرية. والله يعمل لي فيها الخير ان شاء ما الله. عنديش تاويل الخير. شكرا الله. الله يحفظك. ضامنوا مع بعضياتكم. ان شاء الله ان شاء الله. فين هو هذيك دابا؟ انت كتشوف دابا هو كيعيط ليه. ولا في الواقع ماشي ولا في الواقع. لا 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 لا، الهضرة اللي قلتي لي هنايا قول. شيري ونقول لك اخي. هي الاولى قول. عندك. شنو النية ديالك اخي؟ عندك. هذاك 3280 الاخر ديالو اخي. شحال؟ والله يا اخي حشومه. الله يا اخي هذا 3000، الله يا اخي. 3000 قربنا إبراهيم، 280 قربنا. الاخر ديالو 3000 درهم. اش نقول لك اش؟ الا جيتي تسول على الكيلو ما غاديش تشري الضحية، انت راك باغي تشري الضحية ماشي دابا حنا ما بقيناش كنشري. الا بغيتي تشري الكيلو دوز عندنا ال marché نعدلو معاك. داكشي اللي داير في، اسمع، داكشي اللي داير في ال marché نزولو لك حنا عليه حنايا 200. انت اللي بغيتي تلعب عندنا عمو. انتما جيتو تضحيو بنادم. اجي تشوف، انا نوريك تشوف. 3000 درهم اخي، ولا عندك منه ولا عندك منه شي 3000 خروف، جيت تخلص فوق الطبلة دابا اللي نصيفطوا لك الكاميرات تشرب. ما جيتش نشري الضحية، حنا جينا باش نضحيو بها. باش تعرف الله يسخر لك. هذا غالي على هذا اخي. الله يسخر لك، الله يجيب الشاري. ابراهيم واش دايزين؟ هذا دايزين صغير غالي على. شوف 3000 درهم، انت بعدا طلعتي راجل كتهضر في المواقع و direct، الواحد ياخذ يتخبع. انا direct. هادو ديالك واش دابا بحال قال السيد قبيلة قال نسينا اللي هادو خلقوا عندك فين بالضبط؟ عندي باقا اقلموس بالضبط، اقلم خنيفره، بعيد على خنيفره ب 30 كيلومتر. يعني اسمح لي. والله مفارقين على مواتهم هذويا، كاينين عندي يعني كابرين عليه. ديال التحية شحال في العمر ديالك؟ كاينه 6 شهور ونص، 7 شهور، هي خاصو يكون فيه 6 شهور عيب نهار دايز التحية. 3000 درهم هذا شي. ولا تسمح لي، اسمح لي، 3000 درهم، 3000 درهم يعني مفاهمه. كاين المفاهمه، كاين 209، راه قلت له 280. 280. قلت شحال؟ قال لك اخر ثمن 200. هو كيقول 3000. شحال قلت بياخذ 2700 درهم، جينا كتني الجهد ديالك فيها. والله حسن العون، لا ليلو ولا للني، ولكن هذا ماشي ثمن 3000. هذه هي الهضرة الواقع، هي هذه هي الهضرة الواقع. 3000 درهم لا قاص قاص على الدرويش. شوف ما فكروش غير راسنا، فكروا حتى الدرويش. الله يحسن العون، الدرويش غيدي هذا ب 3000 درهم. واش حنا عاملين الثمن من راسنا؟ كتقول لنا كيساهل على الدرويش، حنا راه تنديروها غير واحد البركة قليله كنيسروا مع بنادم. ولكن لا اخ هذا والله الا ما طلعش به قسما بالله. ولكن اخي عمر سمح لي، 3000 درهم ما فيهاش بركة قليله، فيها الذبحة كبيرة. صح. الله يكون في العوان. كما شفتوا الاخوان ديالنا، هادو هما الاجواء ديال السوق. نتمنوا ان شاء الله ربي يعمل لي فيها الخير، الله يكون في العون الجميع. سلام عليكم، نتلاقاو في فيديو اللي ماجي ان شاء الله. صافي تقعدت لك الحجرة. عداس. هدف فينا. الحجرة بوبري واخا تكون عندك.